شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الإخلاص هو سر قبول الأعمال، وهو خلاصة دعوة الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. يقول الله جل وعلا مخبرا عن أنبيائه وهم يخاطبون قومهم: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. يقول الله جل وعلا عن نبيه صلى الله عليه وسلم: إنما أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. يقول الله جل وعلا: ألا لله الدين الخالص. يقول الله جل وعلا: إنما يتقبل الله من المتقين. والإخلاص هو أن يخرج كل حظ للمخلوقين من قلب العبد، ويجعل نظره إلى الخالق جل وعلا، فلا يكون قيامه ولا قعوده ولا ذهابه ولا إيابه إلا يرجو ما عند الله جل وعلا. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فالعبد إذا تحقق في قلبه هذا المعنى عظمت أعماله وعظم قدره عند الله جل وعلا، وأصبح مقصده هو الله جل وعلا، فلا يلتفت إلى مدح المادحين ولا يضره قدح القادحين، فإنما يرجو لقاء ربه ويرجو الثواب عنده. ولذلك عظمت كثير من الأعمال لمن طوى عليه قلب أصحابها. ومن أشهر ذلك حديث البطاقة، وهو حديث الرجل الذي يؤتى له ب99 سجلا من الخطايا والذنوب، ثم يؤتى له ببطاقة مكتوب عليها لا إله إلا الله، فترجح تلك البطاقة التي مكتوب عليها لا إله إلا الله بجميع سيئاته، وهذا دليل على عظم هذا العمل. وكذلك المرأة البغي من بني إسرائيل عندما عظم الله عملها لمن طوى عليه قلبها. فعلى العبد أن يعلق قلبه بالله جل وعلا ويجعل مقصده إليه. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.